زهقنا بقى من إن إحنا نقلي البانيه، نشويه، نحمّره. عايزة أقول لِك بقى هنعمل مع بعض النهارده وصفة كفتة فظيعة، حلوة جدًا، كفتة فراخ هايلة، وكمان من نُص كيلو بانيه فقط، هتعملي الكمية دي كلها، عملت 33 قطعة. يالّا بس نشوف طريقتنا إيه. أول حاجة هانزل معايا في الكبة كده بفلفلاية حمرا، فلفلاية خضرا رومي، وكمان نزلت ببصلاية متوسطة الحجم. وكمان هانزل معايا ب3 فصوص أو 4 فصوص من التوم المفروم، وكمان نزلت بمعلقة صغيرة من هريسة الشطة لو موجودة، مش موجودة ما فيش مشكلة، وكمان نزلت معايا بحوالي كده ربع كوباية من البقدونس. هنفرمهم مع بعض وسيبناهم في بولة على جنب. نجيب بقى البانيه بتاعنا ونقطعه، نحطه في الكبة، ويا سلام لو عندك قطعة اللية دي بتخلّي الطعم خطير، مش عندِك خلاص استغني عنها، ما فيش مشكلة خالص. ننزل بيهم على بعض نبهّرهم، نُص معلقة صغيرة من الفلفل الأسود، وكمان ربع معلقة صغيرة كده من الكزبرة، وكمان رشة بسيطة من الحبهان البودر، ورشة كده بسيطة من ورق لورا المطحون، وكمان ربع معلقة صغيرة من البابريكا، وال7 بهارات، رشة بسيطة كده من ال7 بهارات بتدّي طعم حلو جدًا مع الفراخ، وكمان نزلت بنُص معلقة كده صغيرة من الملح، وكمان نزلت بمكعب من المرقة اختياري براحتك خالص، ونص معلقة من البيكنج باودر صغيرة بتفرق جدًا بتدّي هشاشة. وعشان بقى نخلّيها عجينة متماسكة معانا نزلت كده معايا ب4 معالق كبار من البقسماط المطحون. انزلي كده ب3 معالق كبار الأول، وبعد كده لو احتاجت انزلي بالمعلقة التانية. تمام كده؟ بس كده. هاحطها في التلاجة أسيبها بس إيه تستريح كده ربع ساعة تتشمّع، ممكن تعمليها من بالليل وتصبّعيها الصبح ما فيش مشكلة خالص. جبت معايا بولة فيها زيت بقى ونبدأ نكورها كور صغيرة. عايزة اقول لكم طلعت منها 33 قطعة حلوين. هنعملهم كده بصوا ورقيقين عشان ما ياخدوش وقت معانا على النار. وعايزه اقول لكم ان احنا نعملها على الطاسه من فوق بصي بسهله سهله سهله، ولا فرن ولا اي حاجه، الجو حر ومش مستحملين نفسنا. شايفين بالمنظر ده كورتيها، وبعد كده بنضغط عليها ضغطه بسيطه نخليها كده مدوره مبططه. بين كل طبق وطبق باحط كيس بلاستيك علشان بس ما يلزقوش في بعض. ممكن تفرزيها في الفريزر في المرحلة دي وتخرجيها تفك وتعمليها على طول. بصوا بقى جبت معايا طاسة على النار او صينية مفيش مشكلة، دلوقتي على نار عالية نزلت بحبة زيت صغيرين زي ما انتم شايفين كده بالظبط، ومكعب صغير من الزبدة. على نار عالية هبدأ انزل الكفتة بتاعتي. اول ما تتشمع من تحت وتاخد لون بسيط انا هبدأ اوطي النار لغاية الوسط. ما تهديش النار قوي عشان ما الكفتة بتاعتك والفراخ ما تجيبش ميتها، لا احنا عايزين تحتفظ بالعصارة بتاعت المية من جوه. يبقى هنفضل مخليين النار، يبقى اول ما ننزل بالكفتة نخلي النار عالية، وبعد كده نهدي النار للوسط بس كده. شايفين حبة الست الصغيرين دول قالوا معايا الكمية كلها. ببدأ أشوحها شمال ويمين لحد ما تخلص معايا الكمية وأحس إن هي، وطبعا فراخ مفرومة ما بتاخدش وقت خالص. عملت معايا ال3 طاسات بالضبط، يعني بقيت أطلّع دور وأحط دور وما بتاخدش وقت خالص. ده آخر دور معايا وبُصّوا كان حبّة الزيت خلصوا خلاص. شايفين؟ ولا الزبدة اتحرقت ولا أي حاجة، وأنتم زي ما أنتم شايفين. هابدأ أرجّع الكفتة معايا كلّها وأعمل خطوة تحفة تاخدها في حتّة تانية خالص. هترشّها بفحمية، حطيت ورقة فويل أو طبق كده وتحطي فحماية ترشيها بنقطة زيت بسيطة، وبعد كده غطّي وبُصّي بقى على الجمال. قدّميها بقى طبق، تحتيها بقدونس وفوقيها بقدونس. عايزة أقول لِك طبق الكفتة ده حلو جدًا في العزومات، لو طبق من الحاجات اللي هي المقبّلات أو طبق كده يملى العين. أتمنى لو عجبكم الفيديو لايك وشير ومتابعة الصفحة. السلام عليكم.